هذيك ترافايور فاميليال دائما كنتكلموا عليها. 18 دولار. المهم هادشي بشحال كتخلص، اشنو الاجره ديالك. اونغلي، طالبين لا لونغ اونغلي، هادو ديبلوم ديتود سكوندير يعني 2020. هذا وزير الهجره ديال كندا دار واحد التعديل وتسهيل. كيف قلت لكم دائما في الحلقات كاين كيعملوا دي سوبليس في البرامج ديالهم لتسهيل دخول المهاجرون نظرا لنقص اليد العامله. وي بغينا ولا كرهنا سي كوم سا، لان كندا مبنيه على المهاجرون، اقتصاد وكل شيء، ما نعاودوش نفس الكلام. شونجمون دو بروغرام بيريود ديميغراسيون دو الكوميتي رورال دو نور. هذا بروغرام برنامج كنا تكلمنا فيه حلقه خاصه به. كيهم واحد الفئه مهمه هما لي زانفيرميير اوكسيليار، يعني ماشي هذه انفيرميير مساعدات بديالنا، يعني عندها 6 شهور ديال الدراسه في معهد ماشي جامعيه. هادو طالبينهم بكثره، ولكن كاينين حرف اخرين مطلوبين في هذا البرنامج، وداروا تسهيلات في الاختبار اللغه وحتى في الخبره العمل، ليكسبيريونس دو ترافاي، وعملوها لبزاف البرامج وبزاف الحرفيين والصناع اون ميم طون. تبعوا معايا باش نشوفوا التفاصيل ديال هاد التعديل اللي عمل، وكاين تعديل اخر عملو ابديت ميزاجو غادي نتكلم لكم عليه. نتكلم لكم كيف قلنا في هذا التعديل اللي عمل وزير الهجره. هو حقيقه دار جوج ميزاجور، جوج تعديلات. التعديل بالنسبه للبروغرام برنامج ديال لا ريزيدونس بيرمانونت، الاقامه الدائمه في المناطق البدويه بغينا نقولوا ولا الريفيه العربيه. عمل تعديل يعني تسهيل في اللغه وفي ليكسبيريونس دو ترافاي. كيف كتشوفوا هذا التعديل الاول بخصوص هذا البرنامج، باش ما نخلطش عليكم الامور، لانه دار واحد التعديل في برنامج اخر توصلت به كنظن الامس. هذا بالنسبه للناس كانوا كيطلبوا لي ما خص تكون عندك سنه خبره بوندون لي 3 مده في بوندون لي 3 زاني بريسيدونت، يعني في السنوات الثلاثه الاخيره خص تكون عندك سنه على الاقل. والاكثريه ديال الناس كانوا كيلقاو مشكل. كاين اللي كيكون خدم 6 شهور 8 شهور، كاين اللي يقدر كيكون في العمل ديالو دار سنه ومن بعد بقات له وسط ديك 3 سنوات انقطع العمل واحد 6 شهور ولا 7 شهور. كاينين بزاف هاد الامثله، ما بقاش خدام لظروف، ربما الخدمه ما بقاتش ومش عارف. هو دار تعديل. اش كيقول لهم مبسط، واش غادي تقراو ان تكون عندك سنه في ديك 3 سنوات، هي تكون عندك عامين قبل ولا عام قبل ما كيهمش. كيهمني انا 3 سنوات الاخيره تكون عندك سنه خبره كيف ما عملتي ليها، ماشي بالضروره تكون هاد السنه. هادشي نبغي نقول به باش يسهل الشروط باش يدخلوا لهذا البرنامج ديال الهجره الاقامه الدائمه في البوادي والمناطق الريفيه. راني عملت حلقه خاصه بها، وغادي كوميم غادي نقول لكم شنو هما الشروط ديال هذا البرنامج هذا، كيفاش شكون يقدر يقدم ليه وكيفاش تقدم ليه. ندخلوا الشروط اكزيجونس دو بروغرام. يعني هو كيف كتشوفوا معايا انا دائما راه كنتكلم معكم من السيت غوفرنمونتال، موقع حكومي ديال الهجره الكنديه. بروغرام بيلوت ديميغراسيون هي هذه الكوميتي رورال دو نور، نقولوا البوادي ولا الارياف الشماليه. كيف شكون يقدر يقدم على هذا البرنامج. ولكن قبل ما ندخلوا لهذه عندي واحد القضيه مهمه، تخوفي ان امبلوا، كيفاش تلقى عمل في هذا البرنامج. شوفوا معايا الله يخليكم. كيف قلت لكم كاينين شروط بالنسبه لهذا البرنامج للحصول على الاقامه الدائمه، ولا حتى الناس اللي مقدمين على اقامه دائمه وفي طور الانتظار يعني كينتظروا ممكن يحصلوا على بيرمي ترافاي، يعني رخصه عمل واخا هو مقدم على الاقامه الدائمه. ندخلوا مباشره كيفاش تلقى عمل في هذه المقاطعات بغينا نقولوا، ولا المناطق اللي مشاركه في هذا البرنامج، لانه هذا برنامج خاص كيشجعوا الهجره كيف كنقول دائما خارج المدن، البوادي، الارياف،
المناطق الشماليه الخاليه من السكان. هذه هي الاستراتيجيه اللي كنحاول نعطيكم، لان تما كاين ظروف ديال القبول اكثر والشروط اسهل والامكانيات والحظوظ اكبر. هذه هي استراتيجيه الله يخليكم بالنسبه للناس اللي قادرين يدخلوا وعندهم العزيمه، قادرين يديروا هذا لو ديفي، هذا التحدي هذا، باش تدخل على الاقل تحصل الاقامه الدائمه في كندا. وكنقول دائما بعد راه كندا ارض واسعه تتنقل اينما تشاء بهذا المعنى. كاينين دي زومبلوا، trouver un emploi, suivre les directives sur son site web. Oui, pour présenter une demande recommandation de la part، لان هاد الارياف لا قبلاتك. ملي كنقول الارياف يعني منطقه قبلاتك، هي اللي كتعطيك اون لاتر دابوي. هادشي راه كاين في مانيتوبا وكاين في مناطق تكلمنا فيهم، كيعطوك رساله دعم باش تحصل على اقامه دائمه. لومبلوا هادشي غادي تشوفوه فاش ما كثرش عليكم اش كيطلبوا، يعني الحقوق ديالكم كعمل 30 ساعه تخلص انك الشهر الاجره ديالك كمواطن كندي تكون هاد لوفر دومبلوا عقد العمل يكون دائم بيرمانون ماشي مؤقت، والسالير يكون نفس السالير. هادشي ما نكثروش. نيفو دو كومبيتونس خاصك بالنسبه لهادو راه تكلمت فيهم 0 A B C D، كل واحد يعني درجات ديالو، كل واحد واش كيطلبوا ليه. طبيب ماشي هي انفيرميير، انفيرميير ماشي هي سودور، ماشي هي كويزيني، ماشي بونج، كل واحد عنده الكلاسيفيكاسيون ناسيونال ديالو. تكلمت في هذا الموضوع. غندخلوا اسمحوا لي ما غاديش ندخلوا لي سالير كتعرفوهم. لي سالير عندكم نفس الحقوق ديال اي سالير ديال اي واحد. غادي ندخلكم كومون كيفاش تلقى عمل، لان المهم هو تلقى عمل. حتى الدخول لهذه المنطقه لا حصلتي على عمل وقبلاتك المنطقه كتعطيك اون لاتر دابوي، رساله دعم، كتقول لك اييه مرحبا بك، فيك الشروط فيك المسائل، غنعطوك الرساله وتقدم بها باش تدخل كمقيم دائم بكندا. شوفوا معايا الله يخليكم. تكون هذا العقد العمل بالعربيه يكون عنده نفس الشروط ونفس المساواة، نفس حقوق كمواطن كندي واخا انت اجنبي. غادي ندخل ها هو. شوفوا هادو المناطق اللي عامله اللي داخله في هذا البرنامج. كاينين اللي بالانجليزيه باش تقدم عليهم، ها هو لو سيت ديالهم. غادي نخلي لكم الرابط ديال هذا الموقع وانتم عليكم حيت كل واحد والاختيار، وكنقول كل واحد وقوه الملف ديالو وقوه اللغه ديالو، لان الانسان كتختلفوا. يعني كل واحد غادي يختار اللي يناسبه. تمعنوا درسوا شوفوا المقاطعات، ما تسرعوش، راه كاينين بزاف هاهم، ودخلوا ليهم وشوفوا واش كيناسبك وكاين العمل اللي كيناسبك وغادي تابليك عليه مباشره في المقاطعه، لان اي مقاطعه عامله لو سيت ويب موقع خاص بها. هيا كنا تكلمنا في مانيتوبا، عطيتكم على ساسكشكوان، ها هي حتى هي تكلمنا فيها شي البرتا، كل شيء ها هم هادو كلهم شاركين. سيرتو الناس هادو اغلبيتهم يتكلمون الانجليزيه، ولكن راه كاين واحد القانون فيه الله يخليكم ردوا البال. راه كاين نسيتو البرنامج تكلمت عليه ايميغراسيون فرانكوفون، تكلمنا عليها فرانكوفون دون لي ريجيون انغلوفون. هذا راه قانون في كندا ودرت عليه حلقه لا موبيليتي فرانكوفون، كنظنوا راك بقيتوا عاقلين عليه شويه. راك واخا فرانكوفون قدم، لان باغيين اللغه الفرنسيه في مناطق انجليزيه. ودائما كيف قلت لكم اختارينا كمثال اونتاريو، هذيك المقاطعه بون رورال يعني بادي، منطقه ريفيه، مدينه. ها هي كتشوفوها اونتاريو. اونتاريو في كيشي غوفرنمون كندا، فيها جميع الوظائف، يعني جميع العقود المطروحه. هذيك ترافايور فاميليال دائما كنتكلموا عليها، 18 دولار. المهم هادشي بشحال كتخلص، اشنو الاجره ديالك. اونغلي، طالبين لا لونغ اونغلي. هادو ديبلوم ديتود سكوندير يعني نيفو باك، هادي وليكيفالون نيفو باك، باكالوريا في الدول العربيه، تأهيل سنه تاهيليه بالنسبه للدول العربيه. نيفو يعني تكون كملت سيدي واخا ما تكونش عندك، هي هادي سافدير نيفو. سيرتيفيكاسيون بيرمي، بون هذا كمثال. كاينين امثله كثيره ديال هاد باش تلقى عمل. دائما ها هي كدير
كيفاش نفس الاجراء. لا تكلمنا في هذا الشيء، كيفاش تقدم على العمل باغ كوريال. كتكليكي عليها، كيكون عندك السي في ديالك دائما موجود، كدير له كتانسيري، يعني كتمشي يكون عندك ديجا في الاورديناتور ديالك، كتكتب شنو لوبجي دوموند ديال دوموند دومبلوا، وكترسلوا لهم اونفويي. هذا كمثال، يعني الناس اللي بغا يقدموا على هاد العقود العمل، هذا في كيشي ديال ديال اونتاريو ها هو. ومن الاحسن انك تفتح سيسيون يعني تسجل فيه. هذا راه غوفرنمون كندا فيه عقود عمل كثيره. هو انا جيت ندخل له، راه اي مهنه كاينه. هي تيم هورتون، كنتكلموا على تيم هورتون بحال ماكدونالد عندكم، هذه ديال القهوه وديال هذه مطلوبين، عندهم نقص كبير. والشيء راه اليوم 15 ديسمبر، هادشي الكتريسيان 15 ديسمبر، كلهم فيهم عقود، هادو كيتسموا عقود في خاص بهذه المقاطعه ديال اونتاريو، لان هذه سي البروغرام رورال لا كوميتي رورال، يعني ماشي خاص بهذه المناطق الريفيه. هادو عقود عمل محطوطين في هذه المناطق الريفيه، يعني اتقدم عليهم. هذه الطريقه باش تحصل على عقد عمل. حصلتي على عقد عمل موافق لك، يعني المشغل اش كيوقع؟ غادي نقول لك اش كيوقع. ها سيرفيونس ماغازان ديتاي، هادو صحاب الديتاي 25 دولار على 25 دولار الساعه، مزيانه هذه، جميله. راه كتقولوا 23 اورو للساعه. حنا حسن هادو كيتخلصوا بالساعه، كيديروا 40 ساعه في الاسبوع. بالنسبه للدول العربيين كيسمعوا، يعني هادي راه عندها تقريبا واحد 3500 ولا عندها واحد مينيموم واحد 2500 2600 اورو في الشهر مينيموم ابيبخي بحال هكا تقريبا. حيت حنا كنخلصوا الضرائب، يعني 4000 اورو لا كانت، خصك تنقص منها واحد 26 ولا 24% ديال الضرائب كتبقى لها. ما ندخلوش له. اش كيطلبوا؟ ديبلوم ديتيد، يعني نيفو باك، سنه تاهيليه، بوستولي كتمشي له كومون. ها هي تا هو باغ ايميل، كلهم هادو ايميل. كتكليكي على الايميل، كتجي هنا كتجيب السي في ديالك انسيري، كتدخلو. كنظن كتعرفوا هادشي، كتكتبوا بتي مو دوموند دومبلوا، طالع بالفرنسيه والانجليزيه، اونفويي. غادي نرجعوا هاد البروغرام. هذا ها هو، هذا بروغرام بيلوت ديميغراسيون اللي تعمل له ميزاجور، وراه معروف وكان، ولكن كيف شفتوا في المقدمه لو 15 ديسمبر لو مينيستر دار تسهيلات. لو 15 ديسمبر وزير الهجره، يعني باغي الناس سيرتو. هذا الخبر السعيد راه كنظن سمعتوه نتوما عندكم في البلدان ديالكم، كندا وامريكا. راه بدينا التلقيح، الفاكسيناسيون راه بدا في كندا البارح الامس، يعني التلقيح بدا، يعني بروشينمون كلشي غادي يتحل وترجع له الامور ديالو. ها هو هذا لو سيت غادي تشوفوه، بريزونتي دوموند ريكومونداسيون ان كوميتي. حيت ملي كتلقى عقد عمل، هاد لا كومونتي اش كتعطيك رساله دعم بعقد عمل، بريزونتي دوموند. ها هي اكزيجونس غادي تشوفوها دائما، كنحاولوا. ها هي، حيت هنا راه كتجي كمقيم دائم. فوالا، بروفو كي فو ريبوندي ا توت لي زيكزيجونس. اش كيطلبوا؟ جوج الحوايج. انك راه البروغرام، هذا البروغرام بيلوت اللي كنتكلموا عليه، ان فيك الشروط وعندك عقد عمل، اوفر دومبلوا ادميسيبل. المهن اللي باغين في هذه المقاطعات، هادو في هذه البوادي، ماشي حتى المقاطعات، البوادي، الارياف، المناطق. وكدير اون دوموند دو ريزيدونس بيرمانونت. هادو راهم كلهم غادي تدخلوا ليهم بواحد بواحد، شوفوا اش كيناسبكم، وكدير بريزونتي اون دوموند دو ريزيدونس بيرمانونت، كتجي كمقيم دائم. ها هي بريزونتي ريزيدونس بيرمانونت. هادي باش توصلوا لهذا الشيء خص يكون عندك عقد عمل. وملي كترسلوا هذيك المنطقه كتعطيك رساله ديال الدعم، لتر دابوي، وبها كتقدم لا ريزيدونس، كتجي مقيم دائم انت والاسره ديالك اللي عندك الاسره ديالك. كنشكركم جميعا، ما تنسوش اعجاب، لايك، دعموا القناه. شكرا لكم جميعا، والى الحلقه القادمه ان شاء الله. شكرا لكم.